السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا ساوي الفضة ويا البارت العاشر. هدى من جتي ضحى على شيماء وقالت لها أبوي يريدك ويريد الراتب. قامت شيماء من الفراش ولمت شعرها وراحت للكنتور، أخذت الفلوس من جنطتها وطلعت من الغرفة. أنا قعدت أكمل دراستي، سمعت صوت صياح بابا عالي يفشر ويغلط ويكسر وصوت شيماء الصيح. أنا حطيت إيدي على أذاناتي، لميت نفسي وقعدت متقفصة. أتذكر من كنت صغير كنت أموت من الخوف إذا بابا يرجع للبيت سكران، ومن خوفي أشد من البيت وأقعد برا بالباب حتى لا يأذيني مثل ما كان يأذي ماما ويضربها. لكن من كبرنا شيماء علمتنا طريقة نتجنب بها بابا إذا أجا سكران، قبل ندخل للغرفة ونسد الباب علينا وما نطلع منها لوش ما يصير. أصوات زادت حدتها والصياح صار أعلى، وكل مرة أريد أقوم من شجاعتي بس شجاعتي تخوني. بس فجأة سمعت صوت صرخة شيماء المفزوعة، انتفضت قلبي من مكانه، ما تحملت أبقى أكثر. طلعت بسرعة من الغرفة أركض مثل المخبلة، اتبعت صوتها وكان الصوت جاي من المطبخ. دخلت هناك أشوف بابا لازم شيماء بركبتها ويخنق بيها، وضحى وبيبي يردون يبعدون عنها. ضحى بصريخ بابا عوفها راح تموت بين يديك، ليش بنت الكلب إذا تقولين علي عالة والله أموتك وما يعرف لي جفن. شفت شيماء ترافز جوا ايده مثل الطير المذبوح، هو كان ما ينطيني ظهره ومدنق على يخنق بيها. اجيت اتخبل من المنظر، باللحظة صار جسمي كله يوجف من الغضب. خوفي على اختي انطاني الشجاعة وصار يحرقني. ما حسيت الا وانا هاده علي مثل الخبلة وانطيته دفعة بكل قوة. كل ما عندي قوة طلعت بيها كل حرقة قلب وحقد وقهر مال سنين، لدرجة حسيت بعظام صدري اتخسفت من وراء الدفعة. اختل توازينه وانضرب راسه بالكاونتر، وقع مدد على وجهه بالقاع بدون اي حركة. ما درت له بال ولا اهتميت لصياح سليمة من قاعدة تدق وتلطم على الصار. كنت ما اشوف اي شي قبال عيني بس اختي. قبل ركضت عليها وساعدتها حتى تقوم من القاع. قامت تقح وتشهق قوة تاخذ انفاسها. دبتها عليه ونزمت وجهها بين يديه. صار وجهي قبال وجهه. اريد بس اطمن على امي شيماء، اكون ما بيها شي. حكيت وانا ارجف يمه شيومه طمني قلبي وقالي لي ما بيك شي. ضربت لي وهي تهز راسها من هابه، كانت تبكي وبهستريا وتباوع باتجاه بابا. ضحى وبيبي راحوا عليه قلبوه على ظهره. ضحى جالست نبضه. ضحى بيبي كافي صياح ترى ابنك ما بي شي. قومت شيماء من مكانها وطلعت من المطبخ، واسمع سليمة بالمطبخ تدعي علي وعلى خواتي. رحت دخلت شيماء الغرفة وقعدتها بفراشة. خطية هي تمددت على المخدة، قرفصت على نفسها بوضعية الجنين. كانت تبكي وترجف، لزمتها البارد. أباوع عليها سودة علي، شمسوي بيها من الله لا يرضى عليه، مسوي وجهها خريطة. كانت تحكي وتبكي بصوت مبروح متقطع. هدى شعبي انتبهت شعرها كان منكوش ومخربط بصورة غريبة. الظهر ملخة من شعرها قوة كسر الإيدة. افتهمت منها شعرها مأذيها. اختربت منها قعدت افتحه على كيف حتى ارتبه. يا يوم ما فتحته يا ريتني ما فتحته وشايفه هذا المنظر. صرخت مفزوعة من المنظر. لا يا ربي دخيلك شو مسوي بشعرك. كنت ابكي وافتح بشعرها، كانت الخصل توقع بيدي. حسيت على شيماء بدأت تسكت من البكي بالتدريج لحد ما غمضت عيونها ووقفت نايمة من التعب والألم. دخلت ضحى والعيون حمر، شافتني احكي ويا روحي ولازم اخصل شيومة بين ايديا. باوعت عليها ليش ضحى ليش سوى بيها بهالشكل. ضحى الله لا يرضى عليه، ما شفتي شلون هجم عليها لان حسب الراتب ولقى ناقص. سألها وين الباقي، هي قالت بابا منا رايح، سوي حسابك نص الراتب الك ونص الثاني لنا انا وخواتي. مو بكيفك هسه تروحين تجيبين الفلوس اللي اخذتيهم، ترى انا من حقي اخذ من راتبي. هاي وحدة ما تنطي راتبها لأهلها لو تنقلب الدنيا. هسه انا ما قلت راح اخذ الراتب كله، ردت جزء منه، اظن هذا من حقي. نزل عليها فشاية وغلط وسب، بس خطية شيماء سكتت ما جاوبته. بس من سمعته سب امي هي انقهرت وظلت تحكي عليه على يا اساس جايني تغلط وتسب امي اللي ماتت بعز شبابها من وراء ظلمك وقهرك، وهسه هم جاي طالب بفلوس انت اصلا ما تعبان بيها. روح اشتغل وحلل خبزتك، الى متى تظل عالة على غيرك. بابا تعصب وقام عليها دق بوكسيات وقوة قدرنا انا وبيبي انفكها من عنده. وهي من حرقة قلبها قالت ما دام ضربتني على مود راتب لعد خلاص هذا هو
انا بعد ما اداوم راح اقعد لك بالبيت وشوف من يجيب لك فلوس. اشو انا تعبانه وطايح حظي بالشغل وكل شي ما محصله بمراتبي. عود انت روح اشتغل واصرف على البيت، هذا بالاصل واجبك مو واجبي. يما هي حكت هيك هالشكل وما اشوف لك الا بابا. هجم على شيماء مثل المخبل وراح جابها من شعرها وسحلها على المطبخ. وكضنا وراه انا وبيبي نريد نلحق عليها، خفنا لا يسوي بشيماء شي. رحت عليه اريد بس يوخر ايده من شعرها، راح يقطعها بس هو كامشها حيل. شيماء تعيط وهو يسب ويغلط. فتح جرارة الكاونتر طلع منها مقص تقطيع الدجاج. دش هدى شفت لزم المقص، كانت النية واضحة شي يريد يسوي بيها. يمه وانا ظليت اقمز واصيح بخوف، ردت بس اخلص شيماء من ايده بس هو ماكو فاقد، ودفعني ببقعة ورقعني بالقاع. والتفتت شيماء ولزم خصلة شعرها الحلوة وصار يقص بيها مثل الواحد تلبسه الشيطان. هو يقص وشيماء تصرخ وتتوسل عبالك دا يذبحها. بيبي جابت المقص من ايده بالقوة وشيماء ظلت تلم بخصل شعرها الوقعت بالقاع بهستيريا ما مصدقة عيونها. هذا شعرها قامت تصيح لك شعري ولا كل شي شعري، قامت تدعي عليه وتبكي. قوة الله يحرق كون الله يحرق قلبك، انت عالة راح تبقى طول عمرك عالة. هو رجع عليها لزمها ومن ركبتها وخنقها، كانت كل كلمة تحكيها ضحى انا اموت الف مرة. رجعت باوعت عليها نايما مبد قلبي عليها، وهسه شنو وين العاب. سحبناه من رجلي سحل انا وبيبي ودخلناه بالحوش وخليت بيبي هي تبتلي بي. انتبهت على شيماء قامت ترجف حيل وسمع الصوت اسنانها المطقطقة. رحت جبت إلها ماي وصرت اسوي إلها كمادات بجسمها، وضحى جابت لها ملابس وقعدنا نغير لها يوم سودة على ايش مسوي بجسمها. الترف ضليت الليل كله قاعدة اخاف ترجع تسخن. غمضت عيوني بتعب، قلت بس اغمض عيوني شوية بس ما حسيت الا ايد تنده بيه قوة. فتحت عيوني غمشت بغات لقيتها شيماء قاعدة. التفتت على الفراش. ها شيماء قعدتي محتاجة شي؟ شيماء بصوت مبحوح قومي يلا يا تقعدين تراجعين امتحانك قبل لا تجي يجي الخط. فزيت بوعت الساعة عزة هاي شنو هالقد نمت. قمت رحت امشي ورا شيماء اباوع عليها خطية شلون تمشي متألية وشعرها متقرطف، خصل صغيرة قصيرة وخصل طويلة ومبهذل. جريت حسرة ما حكيت اي شي بخصوص الموضوع. رحت غسلت وانتبهت للبيت هدوء سليمة وبنها نايمين نامت عليهم طابوقة ان شاء الله. بديت ملابسي المدرسة ولقيت شيماء مسويت لي ريوق وضحى قاعدة قعدنا نتريق سوية ووحدة تباوع بوجه الثانية. كان وجه شيماء اليوم كله كتمات ازرق وبنفسجي، شفتها مشقوقة وعينها مطفية وبوكس لونها ازرق على بنفسجي صايرة خطية الوان. ضحى شيء اليوم تداومين بالمستشفى؟ لا ما اروح، تشوفي شكلي بشرفك ينطلع بي؟ لا ما ينطلع بي يخوف. هدى شيومة تودين الصدق شكلك مال واحد هسه كون ياخذك ويجدي بيش بالتقاطعات وربي هواي يحصل فلوس ومن وراك بس كون بس شوية تعوجين حلقك وايدك وتسوين بروحك مثل المشغولة والله وتصيرين 100% مجدع. شيماء قومي لما حلقها ما تقدر تضحك من ورا شفتها. هسه وقتك يا هدى والله ما اقدر اضحك شفتي توجعني. ضحى فاض من الضحك. لا بنات راح اتخيل شكلكم اثنيناتكم. هدى لازم اعيد شيماء وتجدي بيها وتقول لها محسنين لله انا مرة محتاجة فقيرة تنطوني من مال الله. شيماء الله يلعن بيسي سويتيني مجداية. هدى اي والله حمامات نهدم العمل الفني اللي سواه ابوك بوجهك، لازم نستثمر هيك تحفة فنية. صرنا نضحك من كل قلبنا على اوجاعنا. كنت اقرأ معقولة اننا نرقص على جراحنا بس ما كنت أدرك معناها، بس بهاي اللحظة عرفت شنو معناها. شيماء ضحى جيبي المراية. قامت ضحى وجابت المراية وانطتها شيماء وظلت تباوع على وجهها. ضحى يلا شيماء ولا تضوجي تكبرين وتنسيها مثل ما أبوك راح يقعد من النوم هو ناسي ضربة راسه اللي أكلها من عندي البارحة بس بداعتش أخوك هادي شلون انطى دفعة. أحس بروحي صرت عبالك ثور هايج بس يريد ينطيك شيماء ينطح شيماء. أي صدق ذكرتيني. شوفي هدى الشيء صار البارحة بعد ما رديت تعيدي البارحة الله ستر وعدت على سلامات والله كان سكران ومو بايع فما انتبه عليك ولا كان
رجعت حكايتنا وما تحملت أشوفه يضربك وأسكت مو بيدي. ليش؟ هو منو يقدر يتحمل هذا اليهودي ما يسوي سواية أبونا، بس خلي وحدة بينا تتأذى ولا كلنا. رجعت تتباهى معايا وتتلمس وجهها وشفتها وعيونها المورمة. صار فيلم يباد لي يومين بالبيت. يلا اقدر اطلع من البيت وارجع للدوام. ضحى اقول شي ما يصدق. اتذكرت انتي صدق راح تنفذين تهديدك بابا وتبطلين المستشفى وتقعدين بالبيت؟ شي ما لا يابا لا يابا ما بطل من المستشفى حتى ما نموت من الجوع. وصدق نظل نجدي بالشوارع. بس قلت اقعد بالبيت فد يومين انفذ التهديد حتى يوافق على طلبي. انا متأكدة بعدين راح يوافق ينطيني نص راتبي لان ما عندي مصدر ثاني ياخذ منه غير. كملت الرقة وسلمت على البنات واخذ جنطتي وطلعت. مشيت براس الفرع حتى انتظر الخط هناك مثل كل يوم لان ابو الكيا ما يقدر تجي يم بيتنا لان الفرع كله ضيق. وصلت لقيت السائق هالمرة منتظرني. رحت صعدت وصلنا للمدرسة ومثل كل يوم روتين المدرسة متكرر ما أي شي جديد. أنا أقعد ويا فاطمة وأحكي لها كل شي يصير وياي وهي بالمقابل هماتين تحكي لي. بس الشي الجديد اللي صار بهذا اليوم جتي طالبة جديدة نقل صفنا. كانت كلش حلوة مرتبة. صدريتها لفت انتباهي. كانت حيل ضيقة صايبة عليها عبالك فستان وهي منه تملك جسم يخبل إلا بشدة أباوع. وجريت حسرة أوف بنت الذين عليها جسم يهوس. لو هيجي جسم لو ماكو. فاطمة ليش عوبة هاي انتي ام الجسم المرتب هالشكل تحجين لعد انا شقول. هدى لا انتي كارثة جنك هبقل. بس واحد يحكي الصدق. اي صحيح تقاسيم جسمك مثالية وكل شي بمكانه الصحيح بس قوامي قصير. فاطمة اضحك ذكرتيني على القصر. اليوم ما شفتي شكلك من قلت لك المدرسة مدرسة هدى قومي مسحي السبورة. خابت من الضحك عليك بيوم قعدتي تمسحين ومن وصلتي للقسم العالي ضليتي تطفرين. هدى اضحك خرب يعني شفتي منكم متقمز يا عيب شلون لك حتى المدرسة كانت تباوع عليك قوة لامة حلقها. لا تضحك بس ما ندرتي وجهك حتى ترجعين قاعدين براحلتك. رجعت وجهها جدي وكملت الدرس. كنا نسولف وجدت البنية اللي كنا نحكي بيها وياها هالة أخت قاسم. هالة تعالي ليان خلي أعرفك على هدى وفاطمة. تعرفنا وسلمنا على بعض. هالة هدى تدرين بيت أهل ليان انتقلوا جديد على المنطقة. بس شوف الصدمة تغلبوا بالبيت اللي كنتوا قاعدين بيه. مبروك ليان يا رب تكون عليكم عتبة خير. شكرا حياتي. صحيح البيت صغير بس المنطقة كلش حلوة وخصوصا الجوارين. روعت الهالة وطقيتها ضحكة. هي قالت الجوارين وانا تقبلت. كملت كلامها لك هالة اليوم شلون صبحت بوجه اللوز. شفته الصبح ما بدت اطلع المدرسة هو صار بوجهي. كان يريد يطلع سيارته من القرب بس شلون لوز يخبل ياخذ العقل. هالة تضحك ياهي بس لا تقصدين على رائد ابن المختار. تودين الصدق هو صدق لوز. يما هن يحجن وانا شيمت ريحة شعواط. صرت اتقلب قوة لازمة روحي لا اقلهن بسنوني لكن بس حكيت اعوى. رائد ما غير عبالي ما ادري شنو. هذا رائد واحد ثقيل على المعدة ما ينهضم. هالة بعينك يا الحولان طيج عيوني تشوفين بيها هذا الطول والجمال كله وتقولين عليه عو. لا مو بس هالشكل. تفتت على ليان تعدد مواصفاته الحلوة. لك يداوم هندسة نفط بالكلية بس هو عند أهله عنده أخت وحدة انفجرت بها. بعد قليلها فد مرة كم شعر براسه وعلى أي جهة من السرير. الله يلعن بليتك. فضحتي الولد فسختي الولد تفصيل. كنت أحكي وأتمنى أملك الحق أحكي أكثر لأن أحس بهم متعدوا على حدودي وراح ياخذوا أملاكي